Salam alaikum, مرحبا بكم في البودكاست ديال اليوم على comment accompagner un changement. On va voir une méthode qui est simple mais très efficace. C'est la méthode PADIM. En fait, PADIM c'est un outil d'auto-coaching ou là de coaching tout simplement pour aider une tierce personne dans un changement. L'exemple اللي غادي نقطو اليوم غادي نقطو l'exemple ديال l'arrêt de la cigarette. نتخيلوا بانه شي حد il a envie d'arrêter la cigarette كيفاش باديم غادي تعاونوا في هذا لو بروسيسوس ديال l'arrêt de la cigarette غادي تعاونوا في هذا لو changement. Alors, je vais commencer par la première étape, il y a posséder. Posséder quoi? Posséder les informations par rapport la cigarette. شنو هما الحوايج الخايبين اللي كدير ليا وشنو هما الحوايج اللي غادي نستافدوا الحوايج المزيانين اللي غادي يوقعوا ليا فاش غادي نحبس لا سيجاريت. من بعد هاد ليتاب كندوز اون دوزيام ايتاب اللي هي ديال اديري ا سي انفورماسيون. اديري لي انفورماسيون بحال فاش يلاه كنبدا كنكمي ما كيكونوش عندي غيالمون لي انفورماسيون بارابور la cigarette, je les possède pas, mais une fois qu'il doit واحد شويه ديال الوقت كنلقى بانه effectivement la cigarette est nocive فاش كنبدا كنعيا فاش كيبدا كيكحل لي وجهي فاش ولكن جادير هذه انفورماسيون ولكن راني باقي ما قاطعش لا سيجاريت. كندوز لا ترويزيام ايتاب اللي هي ديسيدي كوا ديسيدي لو شونجمون. هي فاش الواحد كيوصل ان بوين فاش كيبدا كيقول سوا لونتوراج ديالو سوا فاش كيهضر مع راسو انا راه كيخصني لابد نقطع الكارو ولكن راني باقي ما لقيتش لا بون فورمول. كنبدا كنقلب حتى كنلقى لا ميثود المزيانه. اون فوا كنقلب لا ميثود مزيانه كندوز ليتاب ديال انيسيي كوا انيسيي لو شونجمون. كندوز لاكسيون كنحبس الكارو بحال في لو كونتكست ديالنا ماروكان. بزاف ديال الناس اللي كيكونوا واصلين ليتاب ديال décider le changement بغا يقطع الكارو كيقول ان شاء الله فاش غادي يدخل رمضان جو في اريتي لا سيجاريت كيدوز لاكسيون. افيكتيفمون في رمضان كيقطع لا سيجاريت ولكن لا بلوبار مالوغوزمون اون فوا كيخرج رمضان كيعاود يرجع للكارو لانه لو شونجمون جو دوا لو مانتونير دون لو طون. مي سي با غاف واخا يخرج رمضان ونعاود نرجع للكارو واخا دوز عام عامين 3 سنين ونرجع للكارو غادي نقول بانه déjà je possède la méthode pour que je passe à l'action باش نقطع الكارو وبانني راني كنقدر ندوز لاكسيون اللي باقي ناقصني سي شنو هما لي مويان و لي زوتي اللي كيخصني نستعمل pour maintenir هذا لو شونجمون dans le temps. Alors pour récapituler شفنا بانه la méthode PADIM فيها 5 ديال لي زيتاب وبان كل ايتاب كيخصنا ان بلان داكسيون كيخصنا un plan d'action pour posséder les informations. Deuxième étape, on doit adhérer à ces informations كيخصني نقتنع بهم. من بعد je décide le changement وكنقلب شنو هي لا بون فورمول باش يكون هذا لو شونجمون. من بعد je passe à l'action ou surtout je dois maintenir هذا le changement dans le temps. J'espère que le podcast ديال اليوم était intéressant. غادي تلقاو tous les podcasts في la page Facebook de l'artisan de la réussite. كان معكم وديع و à très bientôt ان شاء الله.